فهي ما زالت تعاني من القضايا التي ترتبط بحياتها اليومية، حيث بلغت نسبة الرعاية المنزلية غير المدفوعة الأجر التي تتحملها المرأة 86%، أما الأمية فقد بلغت نسبتها بين الإناث 28%. وكذلك زواج القاصرات والزواج القسري الذي كان له الدور الأكبر في ارتفاع نسب الطلاق، حيث سجل العراق 70,000 حالة طلاق عام 2023. وازداد عدد النساء المعيلات لعوائلهن ناهيك عن ظواهر التحرش وفقدان فرص العمل، حيث أعلنت منظمة العمل الدولية أن نسبة مشاركة المرأة في سوق العمل هي الأدنى على مستوى المنطقة، حيث لا تتجاوز أعدادهن المليون فقط، 70% منهن يعملن ضمن القطاع العام. وأيضا هناك كثير من الظواهر التي دلت على أن النساء تتعرض إلى استغلال وتسليعهن واستمرار مسلسل قتل النساء والفتيات مع غياب واضح للحقوق والحريات وتكافؤ الفرص، ناهيك عن جرائم العنف الأسري والتي سجلت أرقام مخيفة في مختلف المحافظات العراقية، حيث بلغت نسبة تعنيف النساء 57%. شكرا جزيلا. لا تزال النساء في العراق على هامش الحياة السياسية، إذ يتم استبعادهن من عملية صنع القرار وحرمانهن من المساهمة بالمداخلات اللازمة لاتخاذ القرارات وصياغة السياسات العامة. لا تزال العفو مؤشرات الفجوة بين الجنسين عالية، ولا سيما في مجال تولي النساء مواقع قيادية. سي شميران، ما هو وضع المرأة العراقية من الناحية السياسية؟ بدي أنا أقدم يعني مقدمة بسيطة عن تاريخ الحركة النسوية، دورها للمطالبة في المشاركة السياسية، وبعدين أدخل على يعني بالموضوع. الحركة النسوية في العراق مرت بعدة مراحل، وقدمت في ميدان السياسة إسهامات نضالية وبطولية. شاركت المرأة عبر مسيرة نضالية أيضا طويلة، تشكل الوعي عبر هذه المسيرة النضالية تشكل الوعي السياسي والوطني لدى المرأة. كان لها دور مميز في وثبة قانون 1948 لإسقاط معاهدة بورتسموث، ومن ثم انتفاضة عام 1952 عندما انتفض الشعب للمطالبة بالحريات وتحسين الأوضاع الاقتصادية والاجتماعية والغاء الإقطاع، وبلغ عدد المعتقلات في حينه 150 امرأة. هناك التحرش، هناك وئد للمرأة ولحقوقها في وقتنا هذا مع الأسف. أما بالنسبة لقضية الأيزيديات فهي ليست قضية بمعزل عن قضية الكردية. أنا بينت أيضا تعتبر هذه من المعوقات اللي تقف أمام المرأة. أنا بنسأل نفسنا لماذا دائما عندما تكون هناك حرب ما بين إيران والعراق نرى المناطق المتاخمة الحدودية والتي يسكنها الأكراد هم من يبادون. الحرب في سوريا أول من أبيد هي المناطق الكردية، بين العراق وكردستان أول من أبيد هي القرى الكردية والشعب الكردي. في الحين اللي تسعى أو يطالب الشعب الكردي بلم شمله المتجزأ في العراق وفي تركيا وفي سوريا وفي إيران، تسعى الدول العظمى والدول الإمبريالية إلى تجزئتنا وتجزئة العراق إلى أجزاء وليس كردستان. قضية الأيزيديات هي قضية الشعب الكردي، هي قضية سياسية بحتة وليست بقضية يعني مجزأة. يفترض عندما ننظر إلى المشكلة ننظر إليها بشكل عام ولا ننظر إليها بشكل جزئي. شكرا للدكتورة فائزة على تسليط الضوء على أهم المعوقات القانونية والدستورية التي تواجه المرأة. ينتشر في الوقت الحالي مفهوم تحرر المرأة أو حرية المرأة بشكل ملحوظ. هذا المفهوم الذي يحفظ كرامتها ومنحها كامل الحرية في جميع المجالات. هناك مقترح لمشروع العراق الديمقراطي وحرية المرأة.
تتفضل السيدة ليلى قاسم لتسليط الضوء على هذا المشروع وكون شنغال نموذجا لهذا المشروع العراقي الديمقراطي. پرگالا نتو دولت پرگالا کی چاوایه روزات آنابین پرگالا نتو دولت هرتر قریز امبیجن مشاکل آخرت بینن. ام مشاکل کوچه دبه جبر ذهنیت نتو دولت یک آله، یک زمانه، یک چانده، یک باوریه، یکه کی قوت، کی حزبه، کی سلطه اول. نهار امبیجن عراقی ده. امینات عراقی بدن. عراق رجلات نابینی مصغره بچوکه. در عراق ده سنه هنه، شیعه هنه، ازدی هنه، کاکایی هنه، صابئه هنه، فیلی هنه، کرد فیلی هنه، کرد امبیج کرد هنه، ازدی هنه، آشوری هنه، کلدانی هنه. همه بیجه بکاته که کل رجلات نابین ده نبه، در عراق ده نبه نینه. هر کس در عراق ده جیان میکن. ليه نظام كل علاقة دي مشاندن حتى رجع ما يروجي دبا كوناوي خطوة هران دبن مثلا النابة هل روجي قايل نابة كل خبكة ليه مسألة شيء مسألة ذهنيته دي راسية علاقة دي تم مكونات يك أمين هيا مكونات دو يمين هيا يعني نها العلاقة دي حمل مكونات نوكب هبن العلاقة دي وكب هبن ناقرن بس تمام مصلحة منطقة هوايا حكومتها مركزية وحكومتها اقليم كردستان جي شخص كذا كده طبعا حكومتها كي يرو دسلا دار بارتي ديمقراطي كردستان دسلا دار دما مصلحة منطقة ده هر دو كاجن شنغالي تقرشة وقت فرمان رابو نا شنغال آبي بو نا شنغال آبي بو نبي باراس هر دو كاجن نا باراستن بالعكس شون جهة اجدر بليار سر شنغالي كردن نها ام خلق شنغالي بشتي فرمانه براسي فكرة نتاو دولت مبارزاني پرسگیره کردک پرسگیره چارسر ناکن تشتر کودت که پرسگیره آبوری کودت که پرسگیره جواکی در که شخون جند ناو پرگالا نتاو دولت ناو لنگالت شوه مثلا آلیه اجتماعی هات زمان آلیه قانونی هات زمان آلیه سیاسی هات زمان لحبس آلیه جنب حقوقه ما في جنيت نيه نها پرگالا کو ام دخوازن وكا موديل كانو بدن مشاندن البوري ما چاره سريه لتظاهر عراق چاره سريه وام شنغالي ده نموذج كيوت ماشينن ايرو اف كونغرل وردا خصن جي ميناك كيويه جن غايوي استه بخود کار بريارا بده جن غايوي استه اراده بنا كوي شويه بخود کار قرار بده کار نقاش بك موديل کو عند بجن موديل نتوى ديمقراطية الأمة الديمقراطية أوجي يفكروا فلسفة ريبري نتوي مفكر أممي عبد الله أوجران نعم بكالا خسية ديمقراطية جن خدي إرادية جن خدي ناصنامية جن خدي قرارة كاس نقارة لسجن قرار بده قانون هبن ويجن قانون أشبه خلافة ناصنامه هبه ويجن ناصنامه شبه نشان بده إرادة بون هبه ويجن إرادة نشان بده نها أقوى قانون هذا الخندق جن ما قانون هذا البريار نخلي برياره خبر جن خل زلام ودسلاتار وذهنيات على تو دولة تسجل قرارات دقيقتين نها أمد عراقي ده أم نموذج كوان شنغالي دل مشاندن بيوسكيا عراقي همي بهاي تايبت بيوسكيا جن عراقي همي بهاي أما دستي خديخن دستيها أما جالية عشائري جوار الآزاد كرن أما دستي خديخن دستيها أما جالية سياسي جوار الآزاد كرن أما دستي خديخن دستيها أما قانوني جو آزاد كرن أنت قانون أسر قبول ناكن لجنكي جنوة كون ببا وقانون السرجن بدا داينا أبحمي أب فكرة أب فلسفية كوجن آلية عسكري كارب بارسنا خو بكر آلية سياسي كارب تمثيلا خو بكر آلية رخصتن بوي كارب أخور رخصتن بكر آلية الحمد درادة كاربة خبرة ببا